السلام عليكم. الصباح وردة طاحت، كانت مزهرة، كانت حية، ولكن ما بغاتش تكمل. بقى فيا الحال، صبرت راسي وخليتها تمشي، وانا نقول اجي نشوف هذوك الوردات اللي باقيين واقفين. ملي قربت ليهم لقيتهم ناشفين، لا حياة لا روح. وانا نسول راسي شحال من حاجة في حياتي باقا كاينه ولكن هي راها ميته من الداخل، شحال من علاقة باردة باقا شاده فيها غير حيت هي من العادات القديمة، وشحال من صحبه ما بقيتش مفاهمه معاهم حتى الهضرة ديالي معاهم ولات كلها سكات، وشحال من حلم باقا شاده فيه واخا عارفه ما عمره ما غادي يكون. ولكن الحقيقة كاينين شي حوايج واخا باقين، ماشي المعنى انهم باقين انهم راهم باقين صالحين لينا. كاينين شي حوايج ماتوا شحال هذا، غير حنا باقي ما دفناهمش. ما دفناهمش حيت خايفين من الفراغ، حيت خايفين من الوجع، خايفين من هذاك الصمت اللي كيجي من بعد. ولكن خليني نقول لك، البقاء راه ماشي دايما حياة. راه الخسارة الكبيرة هي انك تعيش وسط حوايج ميته وتبقى تكذب على راسك. هي طاحت. ولكن من اليوم ما غاديش نبقى نشوف شكون طاح، بالعكس من اليوم غادا نبقى نشوف شكون باقي وشكون اللي حي معايا. خليت لكم هذه الكلمة من كلام النساء. انا وفاء وهذا كلام النساء.